5 ديال الكادوات للدراري تقدروا تعطيوهم ليهم سواء في عيد ميلاد ولا شي مناسبة. اول حاجة المكانه، واحد البياسه اللي ضرورية بالنسبة لينا حنا الدراري وما تتكملش اللبسه بلا بها، غادي تكون حاجة زوينة الا عطيتيها cadeau. الحاجة الثانية البارفان، وهذه حتى هي واحد الحاجة اللي ضرورية للدراري، تتخلي ريحتهم زوينة وتتعطيهم الثقة في راسهم. غير هي حاول تختار شي بارفان اللي تكون مزيانه، واللي نقدر نقول لك 300 درهم وانت طالع. الحاجة الثالثة، الا كان هذا الشخص اللي بغيتي تعطيه ال cadeau تيدير sport ولا عزيز عليه la salle، تنصحك بالكرياتين. ما قلتش البروتين حيت نقدروا نقولوا عليه غالي شوية، ما بين 800 و 900 درهم. داكشي علاش قلت الكرياتين الثمن ديالو ما بين 300 و 400 درهم، وتيتعتبر واحد الحاجة مهمة بالنسبة للناس ديال الحديد اكثر من البروتين. الحاجة الرابعة tondeuse، واحد الحاجة حتى هي اللي ضرورية لاي دري، يقاد بها اللحية، يدوز بها التور، كاين بزاف ما يدار بها. واحد البياسه اللي عملية وغادا تكون حاجة زوينة الا عطيتيها cadeau. الحاجة الخامسة الحوايج، سواء جاكيت، سروال، سباط، سبرديله، عندك حرية الاختيار، ولكن خاصك ترد البال لجوج الحوايج، تكون عارف ال style اللي تيعجبو يلبس، classe ولا casual، sport. الحاجة الثانية تكون عارف la taille ديالو باش تعطيه واحد الحاجة اللي غادي يستافد منها، ماشي غير يبقى حاطها. اخر حاجة بغيتكم نتوما تقولوا لي في les commentaires حوايج اخرين نقدروا نعطيوهم كادوات للدراري. هذا ما كان.